مغربي في 93 ولا 94، قال لي خشيت الوهران، رحت للقهوه، قلت له خويا العزيز ارى لي شي panaché، ارى panaché. قال له هذاك الوهراني، قال له وش هي هذا ال panaché هذا؟ ما عرفتوش. وقال له شوية ديال البنان وشوية ديال التفاح وشوية ديال المعويده وشوية ديال الكيوي وتخلطهم، هذاك هو ال panaché. لا، قال له احنا في الجزائر احنا الحوايج هذو نشوفوهم غير في التلفزيون، التفاح والبنان. فلا ربما ان شاء الله غدوه نموتوا في الفردوس الاعلى ناكلوهم. احنا نعرفوهم الحوايج هذو، كاينين في الجنه، ما كانش فوق الارض. ناري، قال له ما كاينش بصح؟ قال له والله ما نعرفوهم انا. وصح دين الرب، صح. وانتجتوا؟ هذا الاول ورانا ننتجوا في الثاني. نعم. كاش ما تحتاجوا؟ نحتاج برك على نخدموا برك على certification تاع الجزائر، يعني نخدموا احنا نصنعوا هنا في الجزائر ولكن ما نقدروش نبيعوا. علاه؟ يقول لك جيب certificat من L'homologation. L'homologation، هذا الشيء اللي راه خاصنا ولكن نصنعوا. لا لا، خلاص، اعتبرها باللي شكرا سيد الرئيس. قال لك الجيش الجزائري يخدم السلاح. اروح تضحك، اضحك عليهم، اضحك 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 عليهم، اضحك. الجيش الجزائري يخدم سلاح، دين الرب. آه يما يما، شبع عليكم ضحك. لعنة الله عليكم يا الحمرة، ألا لعنة الله على الزمل. تسمع غير عين عين كرشة، عين عبيد، عين نمي، وما كان ما كانش الماء. عين عبيد، عين كرشة، عين البيضة، عين ولمان، عين سقان، عين نمي، عين فكرون، اكتب لك، عين فكرون، عين البارده، عين السخنه، عين نمي، عين النعجه، زك النعجه، عين والعين ولا هنا تسعه. والله يا الحمرة يدوشوا خطرة ساعات في بعض الأيام في الصيف حتى يروح البحر باش يدوش. الشعب الامريكي يطالب بانني ان نكون رئيسا عليهم، ولكن ان اتمنى ان اكون رئيسا على بلادي، بلاد الشهداء والابرار، الشهداء والابرار. قلت les Américains قالوا لي روح تولي رئيس الامريكان وما حبيتش. قلت لهم لا، يجب ان اكون رئيس للحمره والبعره، الرجل المناسب في المكان المناسب. عنده عقل، الله يعجبني هذا، والله غير قتلني انا هذا، والله غير. الله اكبر، اللهم صيب النافعا يا ربي، زيد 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 يا ربي، اللهم صيب النافعا، اللهم صيب النافعا، الحمد والشكر لك يا ربي. اللهم صبا نافعا، اللهم صبا نافعا يا الله، اللهم زد زد يا ربي. هو الخرا وجاي، اللهم صبا الخرا وجاي، وبدا الخرا يتلم تحت الارض وبدا وراح ينفخ وراح يبدا يخرج. اللهم صوبا نافعا، اللهم صوبا نافعا، هو جاي الخرا خاوتي. اللهم صوبا نافعا، اللهم صوبا نافعا، حتى رب الموتى خرجهم من الارض، حتى الموتى جاب لهم القيامة تاعهم، الموتى خرجوا في بوسماعيل. الله يبارك، ما شاء الله خاوتنا، ما انا مطابسين ما والو. ها هاي السلعه، الله يبارك، سلعه جزائرية حره، ورانا نتحداو خاوتنا الماركة وهذوك يقعدوا 4 ايام. بالله عليكم، بالله عليكم، من أين سيأتي الاستقلال؟ من أين سيأتي الاستقلال؟ واحد الطول تاعو متر و50، متر و50. عنده فيديو واحد اخر السيد هذا، بعد عنده فيديو واحد اخر مصور مع كونغو، سيارة كونغو العالية هذيك الكونغو عالية عليه، خاطر الكونغو قداه فيها، الكونغو والرب العالي قداه فيها متر و80 في العلو تاعها. مصور مع كونغو، هو جاي النص تاع كونغو، وحاطين له خروف ويقول لهم باللي هذا الخروف نتحداو به المروك. واش تخرب بالمروك وفي كبش؟ سما المروك كي تخدم، مروك كي تخدم سيارة كهربائية احنا نخرجوا ضد المروك باش بكبش. سمي الكبش هذه شغل فيات 500 ولا وش هو؟ À part السومه تاعو، يعني الخروف هذا راكم تشوفوا فيه السومه تاعو، على بالك اللي عنده كبش في الخروف في الجزائر، اللي عنده كبش وشغل عنده شغل عنده طوموبيل، شغل عنده طوموبيل، على خاطر الكبش على بالك بدا يدير طوموبيل. هذا يدير واحد 14 مليون، 12 14 مليون، 14 يعني يدير واحد 700 اورو، 700 اورو اقسم بالله تشري بها Golf quatre هنايا، تشري بها Golf quatre في الجزائر. تشري بها كبش، على خاطر كبش يشري كبش والكبش يحكي على الكبش. كون ما جيتوش كباش ما تهضروش على الكباش. مكره في المروك. قال لك مروك واش تخرب بالمروك في الكباش؟ المروك مدايره رب، لا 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 لا، مدايرين سيارة كهربائيه، ها وحنايا نهضروا على الكباش. هادو انت تحرر بهم بلاد، هادو الدواب هادو. وكي تقول يقول لك طياه طهاري علاش تسبز، ويقول لك طهاري لماذا تسبه؟ فهمتوا؟ الا لعنه الله على المذلولين. هذا واش نقول، لعنه الله على المذلولين. ارواح اصحيبي، ارواح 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 حبيبي، اروح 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 حبيبي، اروح اروح اروح. اهلا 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 اهلا. قولهم المهم حنايا عضو في مجلس الامن، قولهم المهم احنا عضو في مجلس الامن، المهم احنا عضو في مجلس الامن. قول العرا والجوع ماشي مشكل، العرا والجوع ماشي مشكل، المهم عضو في مجلس الامن، المهم عضو في مجلس الامن. العرا والجوع ماشي مشكل، العرا والجوع ماشي مشكل. صحيت حبيبي صحيت، المهم عضو في مجلس الامن.